شلونكم شباب؟ شلون الصحة، الأحوال؟ اليوم معنا برنامج ربح المال، تستفاد من عنده تيد Google Play People. برنامج كلش حلو. أول ما تفتح البرنامج، العفو، أول ما تفتح البرنامج قم بالتسجيل. هذا التسجيل من فوق السهم مؤشر عليه. بعد التسجيل بالفيسبوك سيظهر لك، يطلب من عندك الكود. اكتب هذا الكود. هذا الكود من تكتبه تخلص دوس okay. انا حستفاد، حتجيني فلوس من عنده 30 سنت، وانت هم حتربح 30 سنت من هذا الكود. ها عندنا هو هذا التطبيق. طبعا بعد الدخول الى هذا التطبيق عندنا اعلانات. هاي الاعلانات اي اعلان تنزله تربح عليه 5 سنتات. الربح الاكبر اذا دعوت اصدقائك، هسه مثلا انا ما قاعد ادعوكم للتطبيق، انا اربح وانتم هم كمان تربحون. هذا شوف، هذا هسه عندنا هاي باللون الاخضر، دعيت صديق واحد ربحت من عنده 30 سنت. هسه بالعراق خاصة ماكو اعلانات هواية، فاكو برنامج ثاني يساعد، تطلع لك اعلانات هواية وتستفاد اكثر وتربح بسرعة. هذا من هنا كمل، فنروح البرنامج سايفون عفوا، دوس على سايفون. هذا انزل لك الرابط مالته اسفل الفيديو، زائد الرابط هذا البرنامج، هناك عندك من هنا تروح تسوي ولايات المتحدة، اي دولة عندك بالسرة. اذا تستلم من وحدة ورا اللو، هاي كأنك هسه قبل عندي كأنك قبل الربط، بس تسوي ولايات متحدة قبل يربط عندك. هسه ذي الساعة قليل اعلانات، هسه حتشوفون اعلانات اكثر. هسه دخلنا البرنامج، شوفوا كانت قبل قليلة هسه اكثر، وسرعة الربح بصورة كبيرة جدا. هاي من هنا عندك التحويل، اذا تريد تحول فلوسك بعد من جمعت كمية من الفلوس توصل 10، عندك تاخذ كارد جوجل بلاي، هاي ب10، اذا جمعت 10 دولار. عندك بيبل، حساب بيبل اذا هذا عندك حساب فيسبوك. الفيسبوك انا استفادت من عنده بشغلة واحدة، اسوي حملات اعلانية على البرنامج وزيد فلوسك اكثر، تضخم فلوسك بعد. تقدر جوجل بلاي عندك اذا كلاش او الباقي البرامج، اذا عندك بيها حسابات او شيء تربط. مضمون، انا اقول لك برنامج هذا كلش مضمون، لان صاحبي فاز بيه بطاقة. هنا تجي هنا تلاقي البطاقة مالتك، اثبات الدفع مضبوط 100%، ما بي اي غلط. شكرا لمتابعتي، واشتركوا بالقناة.